السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم. اليوم عندي كابلاج ديال هاد الطابلو اللي هو طابلو هاجير. هذا السيبور ديال هاجير تتكون من 4 ديال لي رونج 4 رونج، بحيث ان يمكن ليه يكون فيه 48 موديل. اذا كما تنشوفوا هاد الطابلو غادي يكون عندنا ان شاء الله فيه اليوم ديجونكتور فلونطيت ديالو اللي هو ديجونكتور شنايدر كاتافيل لا بروتيكسيون ديالو مانيتوتيرميك كونتر لي كور سيركوي لي سيرشارج، اي تيرميك كونتر لي سيرشارج والمانيتيك كونتر لي كور سيركوي. هاد لو ديجونكتور هذا هو لو فونكسيونمون ديالو. هنا فيه سي 40 اي لو كورب دو ديكلونشمون ديالو سي. هنا في لو ديجونكتور ما يمكنش لنا نديرو اكثر من كونديكتور واحد في شاك بورن. اذا باش يمكن لينا نعطيو مجموعه ديال لي زانتيريبتور ديفيرونسييل اللي هما هادو كما تنشوفو تا هما ديال شنايدر واللي هما 2 بي 40 امبير، خصنا نستعملو لو ريبارتيتور. اذا غنستعملو واحد لو ريبارتيتور ديال 4 فيل من بعد الديجونكتور ديال لونطيت اللي هو هذا جبناه من نوع انجيليك، نوع ممتاز عندنا تا هو في المغرب. اذا ديجونكتور دونتيت مع غادي يتبعو ريبارتيتور. من ريبارتيتور يمكن لي ندير لا ديريفاسيون، اي انني نقوم بعمليه توزيع ديال لي كابل اللي غيعطيو لشاك مجموعه لشاك جروب لكل مجموعه. الانتيريبتور ديفيرونسييل لا نورم إليكتريك ولا خاص لا نورم 1500 فرونسيز تتسمح ب8 ديال لي ديجونكتور يكونوا تابعين ليه، اللي هما تا هما ديجونكتور مانيتوتيرميك اللي تيبروتيجيو شاك سيركوي. هنا عندي هاد لي ديجونكتور مانيتوتيرميك اللي هما نوتر فاز، فيه بورن ديال نوتر مع ديال لا فاز، ماشي بيبولير، نوتر مع لا فاز. اذا نتا هو لو كورب دو ديكلونشمون ديالهم هو سي، ولكن لومبياج عندي هنا 16 امبير و او ميم طون كاين عندي حتى 10. هنا الانتيريبتور ديفيرونسييل لا بروتيكسيون اللي فيه هو ماشي كونتر لي كور سيركوي سيرشارج، هو كونتر لي ديفو ديزولمون، اي انه تيقى لي ديفو ديال ليزولمون ديال العازليه ديال الاسلاك اللي هي ما في ديال الاسلاك بصفه عامه. تيقى العازليه ديالها الا كان شي ديفو ديزولمون تيقطع، وداخله فيه لا بروتيكسيون ديال لو كور ايمان على حساب لا سونسيبيليتي ديالو، لان تري سونسيبل 30 ملي امبير. اذا ملي تكون عندنا 30 ملي امبير او لا 10 ملي امبير اذا تدخل فيها لا بروتيكسيون ديال لو كور ايمان. هاد لا بروتيكسيون علاش؟ هاد لا بروتيكسيون كونتر لي شوك ديريكت اي انديريكت ديال الالكتريسيتي، اي ان هذاك الشخص غير يحس بالكهرباء مات من الجسم ديالو غادي يقطع هاد الانتيريكتور، لان تيديتيكتي واحد لو ديفو ديزولمون اللي تيوصل 30 ملي امبير، وفي بعض المجالات تنستعملو 10 ملي امبير 10 ملي امبير. اذا قلنا لا نورم ما تتسمحش الا ب8 ديال لي ديجونكسيون يكونوا تابعين لشاك انتيريبتور ديفيرونسييل اللي هو مونوفازي. اذا هنا كل صف غادي نعطيه فاز، لان عندنا هنا في لو سيكتور اللي جاي عندنا تري فازي، عندنا الار والاس تي، عندنا النوتر هو الاول وعندنا لي فاز بثلاثه، الفاز واحد والفاز جوج والفاز ثلاثه. اذا الاول تيتسمى الار والثاني الاس والثالث تي. اذا عندهم لي روبير حتى في لي كولور. لي كولور تيمكن لي نستعمل لي مونشو فيغ في الار، المونشو جون في الاس، المونشو روج في التي، وتيمكن نستعمل في المكان ديالو المونشو مارو في لانديستايل. وبطبيعة الحال النوتر عندي بلو. اذا نوتر الفاز الاول الار، الفاز الثاني الاس، الفاز الثالث التي. وهاد لي فاز تيتحطوا متابعين، ما يمكنش نخالفوهم. علاش؟ في جميع لي طابلو بالاخص في لانديستايل. وكاينين دي زاباغاي كيما غنشوفوا اللي تيحددوا لنا كل فاز على حده. كما تنشوفوا هنا عندنا الار
الاس تي تعطينا لو سونس ديالهم. اذا بهاد لاباراي تنحدو شكون هو الار وشكون هو الاس وشكون هو التي، وفي جميع لي طابلو تنديهم بالتتابع باش الا حطينا وبالاخص في الاندستريال الا كان عندنا شي موتور الكتريك ودرنا في البرونشمون تري فازي وحطينا الار والاس تي في الاماكن ديالهم، فاذا غادي يدور في الاتجاه ديال عقارب الساعه. ولا بغينا نقلبوها تنقلبو غير دو فاز. هذه معلومه بالنسبه لصحاب الاندستريال لي موتور الكتريك تري فازي. كاين العديد من لي زاباري اللي تيحددوا لنا لي فاز الار اس تي كما تنشوفوا هنا هو الار الاس تي، تنركبوا لي كابل ديال التيست ديالهم باش نعرفوهم فين كاينين. كاين هاد لاباراي حتى هي. والكهربائي بالنسبه للكابلات خاص يكون عنده لي ماتيريال. انا لي ديجونكتور انا ما كاملينش عندي اللي غادي نخدم بهم، ولكن غادي ندير غير نوضح لكم بهاد، يعني غنكمل في مكان اخر كابلاج. اذا غنشوفوا اذا قلنا يمكن يكونوا 8 ديال لي ديجونكتور او ماكسيموم من وراء لانتيريبتور ديفيرونسيال. اذا انا هنا غنستعمل غير جوج باش نوضح لكم الفكره، لان مازال غادي نزيد انا لي ديجونكتور. اذا عندي لانتيريبتور ديفيرونسيال تيتبعوه لي ديجونكتور اللي تابعين نفس السيركوي ديالو. معلومه اخرى ان لانتيريبتور ديفيرونسيال هذا 40 امبير. 40 امبير تيخصني يكون ديجونكتور اللي قبل منه يكون في نفس القيمه ديالو، اي 40 امبير او اقل منه. علاش؟ باش يحميه هو من لي كور سيركوي ولي سيرشارج. لان الا درنا حنا انتيريبتور ديفيرونسيال ديال 25 امبير هنا ودرنا هنا 40 امبير، اذا لو وقع عندنا سيرشارج اول واحد غادي يوقع فيه مشكل هو الانتيريبتور ديفيرونسيال. اذا تيخصنا يكون تساوي ديجونكتور اللي قبل منه، او ديجونكتور اللي قبل منه تيكون انفيريور عليه، ما يكونش سيبيريور، ما يكونش كثر منه، يكون قل منه. بطبيعه الحال لي ديجونكتور اللي خارجين تحت منه تيكونوا هذوك 8 اللي من ورا غيكونوا قل منه في لومبيراج. سينو تنستعملو ديجونكتور ديفيرونسيال، اي ديجونكتور زائد البلوك فيجي ديالو بحيث تيكون في نفس القيمه 25 امبير. بغيت ندير انا نستعمل انتيريبتور 25 امبير هنا، اذا غنستعمل في المكان ديالو ديجونكتور ديفيرونسيال اللي هو فيه ديجونكتور زائد البلوك فيجي ديال 30 ملي امبير على حسب لا سونسيبيليتي اللي بغيت. لان كاينه 300 ملي امبير، ولكن 300 ملي امبير ما تدخلش فيها لا بروتيكسيون ديال لو كوريمار، تتبقى فيها غير لا بروتيكسيون كونتر لي ديفو ديزولمون، لا هي ولا 500 ملي امبير ولا 1 امبير ولا كثر. اذا لا بروتيكسيون ديال لو كوريمار تحسبات على حسب لا ريزيستانس ديالو ملي تيكون لو كور سيك وكذلك ملي تيكون مويي. اذا هذا هو الباكاج اللي جمعنا من الدراسات اللي. اذا كما قلنا غادي نستعملوا الكابل سوبل. غادي نسبق البيسونس هو الاول. البيسونس عندي بكابل سوبل ديال 10 لان عندي ديجونكتور 40 امبير. عندي الكابلاج غيكون ب 10 في البيسونس وفي ب 6 في الاخر. 6 عندي الروج وعندي البلو، مع العلم ان يمكن يكون عندي غير كابل كونديكتور واحد يكون نوار ونستعملو ندير لي روبير بلي مونشو. وهنا غادي نستعمل لي مونشو باش نبين الار والاس والتي. اذا على بركه الله نبداو ان شاء الله بالبيسونس. نحطو ريبارتيتور في المكان ديالو. هادو لي باغيت دو بونطاج اللي تيمكن لهم يجمعوا لي ديجونكتور مع بعضياتهم. اذا غنستعملو النوتة في هاد الباغيت الار ا لا فاز ار الاس تي. اذا غندير ندير الكابل ما يمكنش نستعمل هاد اللي بغاه ديريكت. غنستعمل لومبو ديال 10 اللي هو هذا، وغنستعمل البانس اسيرتير. غنستعمل المونشو. اذا انا غنستعمل الار غنستعمل التي هو الاخراني.
غنستعمل المونشو روج باش نوضح بان هذا نستعمل لومبو نستعمل لومبو كيما هنا. يمكن لي نديني دي بالبانس كان عندي الطرق باش يمكن لي نديني دي الكابل، ولكن كان احسن انني نستعمل كيما بانس اديني دي ولا باش نسهل عليا الاموريه. Le corps de déclenchement c'est 3 à 5 fois 10 اللي هي اي نومينال ديال هاد لي ديجونكتور. اذا انا مازال غنزيد لي ديجونكتور هنا، خصني نتابع الوقت اللي نقطع هادو، نقطعهم على اساس انني غيكون عندي مازال لي ديجونكتور. عندي 1 2 3 4 غادي نزيد الخامس والسادس، عندي 6 ديال لي ديجونكتور. اذا هاد الباغي تجي فيها لومبلاسمون ديال 13 بون. إذا غنقسمها 6 6 ندير 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 لوغوبير في الباغيت هادي فيها واحد الجهة ديال لافاز وواحد الجهة ديال النوتر. هذا النوتر هذا ولافاز هو هذا كما تنشوفو. هاد ديجونكتور 4 فيل ديال لونطيط غادي نعطيو لو ريبارتيتور 4 فيل، من الريبارتيتور غادي نديستريبيي لي فاز ديالي على اساس كل شاك انتيريبتور ديفيرونسيال. اذا من الاحسن اننا تناخدو لا بيسونس واحد الاتجاه ولي كابل ديال لا سورسي من اتجاه اخر. اذا هنا يمكن عندي بزاف ديال الطرق باش يمكن نديكابي هذا، نقدر نديكابيه بالبانس ادينيدي اللي هو هذا. كاين هذا النوع، لكن هذا النوع ما تنستعملوش الا كنت خدام شي حاجه سو طونسيون لان فيه هاد البارتي ميتاليك. يمكن نستعملو نوع اخر اللي هو هذا، نستعملو اللي تيكون بلاستيك كامل، حيت ان هذا يمكن نخدم فيه في الكابل واخا يكون سو طونسيون ديكابي، يكون تحت التوتر. واخا يكون الكابل تحت التوتر يمكن لي نستعمل هذا البانس اللي هو ايزولي، اي معزول على الكهرباء.